السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سميحة ام منار. اليوم ان شاء الله نوجد معكم واحد الكيك اللي كيجي موج، كيجي رائع، اللي هو كيك تركي مزخرف. نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. كنحتاج 5 ديال البيضات، انا فصلت البيض على الصفر، 5 ديال الصفر ديال البيض، كاس الا ربع ديال السكر، عفوا ديال جوز الهند، كاس الا ربع، كاس الا ربع ديال السكر الخاشن، سكر سنيده، 7 ديال المعالق ديال الحليب معالق كبار ما يعادل 60 مليلتر، و7 معالق ديال الزيت ما يعادل 60 مليلتر، كاس ديال الدقيق، كاس ديال العنبه، ورشه ديال الملح، بيكين باودر خميره من وزن 8 غرام، وكيس ديال الفاني من وزن 7.5 غرام. دابا كنبداو نضربو، كناخدو هاد الابيض كنديروا له رشه ديال الملح، كندير كيس ديال الفاني معلقه صغيره صافي، وكنبداو نضربو، كنبداو نضربو. حنا كنطلبو عاد كنبداو نضيفو السكر تدريجيا، تيضاعف الحجم ديالو، تيولي بحال الثلج. كنضيف السكر تدريجيا، حنا كنقربو. بعد ما ضاعف الحجم ديالو هانتوما كتشوفوا ولا ثقيل بحال الثلج. دابا كنضيف الحليب تدريجيا هو والزيت، حنا كنقربو. دابا كنبدا نزيد فيه جوز الهند الكوب، كنبداو نخفقو وكنتوحدو. كنزيد دابا كاس ديال الدقيق، كيس ديال الخميره ديال الحلوى صافي، كنبداو نخفقو باش ما يعطيكم الصداع. كنوقف صافي. دابا انا وجدت الابيض، دابا غندوز للصفر. دابا عندي الصفر، انا عندي 5 ديال الصفر اللي فصلته على البيض ديال البيض، عندي كاس الا ربع ديال السكر سنيده، 7 المعالق كبار بحال اللي درت في البيض، 7 المعالق كبار ديال الزيت، و7 المعالق ديال الحليب معالق كبار، رشه ديال الملح، كاس كبير ماشي ديال العنبه، كاس تقريبا بغيتو ديروا ديال العنبه ديروا كاس ديال العنبه، و3 المعالق كبار ديال الدقيق. انا درت كاس كبير ديال الماء، ليمونه محكوكه حامضه، كيس ديال البيكين باودر من وزن 8 غرام، وكيس ديال الفاني من وزن 7.5 غرام. انا خديت هنا الكاكاو اللي غنفصلو على الصفر والابيض. دابا غندوز باش نطرب الصفر. بالنسبه للطرب انا ما غسلتوش، كندير معاه رشه ديال الملح صافي، وكنبدا نخفق. كندير السكر تدريجيا، السكر كنبدا نخفق. كنزيد رشه ديال حامضه محكوكه، كيس ديال الفاني. كان لي نديرو مع رشه ديال الملح في الاول انا نسيتو.
صافي. وكنزيد الحليب والزيت وحنا كنخفقوه. كنزيد الدقيق تدريجيا. كندير كيس ديال خماره ديال الحلوى بيكين باودر. صافي صافي. بعد ما كملتهم انا خديت المول اللي غندخلو الفران، دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. دابا غندير الطبقه الصفراء هي الاولى ديال صفر البيض، هي خاصها شويه ديال الخدمه. صافي كندوروها بحال هكا كنقادوها. كنقادوها بالمعلقه. خاصو غير شويه ديال الخاطر. انا خديت كاكاو هنايا وغندير نقرشها. بهاد الصفاي ورشه كامله نفصلهم على بعضياتهم. صافي. بعد ما درت الكاكاو دابا غنزيد الخليط ديال البيض والكوك. ديال الحليب خاصكم غير شويه ديال الخاطر، راه فيها شويه ديال ستريس. صافي كنقادو دابا قادو بالمعلقه. صافي منخليوش هاد الشناب. صافي دابا غنديرو طبقه ديال الصفر. عفوا سمحوا لي، كان ليا نفصل بعدا سميتو انا غير هادشي ها غتجي ما مفصولاش. دابا ندير كاكاو باش نفصلهم. حدايا ماما كدوخني. بعد ما غطيتها بالكاكاو دابا عاد غنديرو طبقه صفراء ديال الصفر. نديرو كلشي هادشي بقى لنا حتى نديرو الطبقه البيضاء من الفوق. تكون غير شويه ديال الخاطر. دابا اللي كملت الطبقه الصفراء انا فصلتها بالكاكاو. دابا غنزيد الطبقه البيضاء من الفوق. الكيكه ديالنا خرجات من الفران كتجي موجه نتوما كتشوفوا كتجي هشيشه. انا قطعتها باش تبرد حيت سخونه. كنتمنى يعجبكم الفيديو. على فكره قبل ما ندخلها الفران درت الطبقه البيضاء كيسحب ليا كنديره فيديو انا ما كنصورش.
كنكون مسخنه الفران، كندخلوها تقريبا كتاخذ معنا من 30 دقيقه حتى 45 دقيقه وكطيب. انا قطعتها، يمكن لكم تزينوها حسب الاختيار عندكم، انا ما زينتهاش. كتجي هكا موجه، غير ملي كتكونوا تقطعوها هاد الطبقه البيضاء قطعوها غير بشويه، هي كلها قطعوها ماشي بحال كيكه عاديه، حيت هشيشه الطبقه البيضاء ديال الكوك وبيض البيض كتكون هشيشه. كنتمنى يعجبكم لا فيديو، ما تنساوش ديروا جيم وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا.